بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الجليل الرحمن الرحيم، اللطيف الحليم الرؤوف العفو المؤمن النصير، المجيب المغيث القريب السريع، الكريم ذو الإكرام ذو الطول رب أكسني من جمال بديع الأنوار، بديع الأنوار الجمالية وما يدهش أبواب الذرات الكونية، فتوجه إلي حقائق المكونات توجه المحبة الذاتية الجاذبة إلى شهود مطلق الجمال الذي لا يضاره قبح ولا يقطع عنه إيلام، واجعلني مرحوما من كل رحم بحكم العطف الحب الذي لا يشوبه انتقام ولا ينقصه غضب ولا يقطع مدده سبب، وتولى ذلك بحكم أبدية وارثيتك إلى غير نهاية لا تقطعها غاية، يا رحيم والرحيم. رباه غوثاه يا خفيا لا يظهر يا ظاهرا لا يخفى، لطفت أسرار وجودك الأعلى فترى في كل موجود، وعلت أنوار ظهورك الأقدس فبدت في كل مشهود، وأنت الحليم المنان بالرأفة والعفو السريع بالمغفرة مؤمن الخائفين، نصير المستغيثين القريب بمحو جهات القرب والبعد عن عيون العارفين، يا كريم يا كريم يا ذا الطول والإكرام، سلام قولا من رب رحيم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الجليل الرحمن الرحيم، اللطيف الحليم الرؤوف العفو المؤمن النصير، المجيب المغيث القريب السريع، الكريم ذو الإكرام ذو الطول رب أكسني من جمال بديع الأنوار،
بديع الأنوار الجمالية وما يدهش أبواب الذرات الكونية، فتوجه إلي حقائق المكونات توجه المحبة الذاتية الجاذبة إلى شهود مطلق الجمال الذي لا يضاره قبح ولا يقطع عنه إيلام. واجعلني مرحوما من كل رحم بحكم العطف الحب الذي لا يشوبه انتقام ولا ينقصه غضب ولا يقطع مدده سبب، وتولى ذلك بحكم أبدية وارثيتك إلى غير نهاية لا تقطعها غاية، يا رحيم والرحيم. رباه غوثاه يا خفيا لا يظهر يا ظاهرا لا يخفى، لطفت أسرار وجودك الأعلى فترى في كل موجود، وعلت أنوار ظهورك الأقدس فبدت في كل مشهود، وأنت الحليم المنان بالرأفة والعفو السريع بالمغفرة مؤمن الخائفين نصير المستغيثين القريب بمحو جهات القرب والبعد عن عيون العارفين. يا كريم يا كريم يا ذا الطول والإكرام، سلام قولا من رب رحيم، والحمد لله رب العالمين.